masasabi niya sa mga tumagon. Mayating nilagay makusin ila sa mga nilagay. Sarangkit. Lahir ko وأثر النبيل بغير هل بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال رب يعلم ما في السماء والأرض وهو السميع العليم وقالوا أضغاث أحلام بل افتراه بالبشر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمن قبلهم من قرية أهلكناها وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ما جعلناهم لكم إلا يأكلون وأطعمنا ما كانوا طالبين ثم صدقناهم وآتيناهم ومن نشاء ولكن المسلمين لقد أرسلنا إليهم كتابا يأتيهم وكم قسمنا من القرية معدود من وجهنا وأرجعكم ونأتي فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يأكلون